لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير. الوصفه ديال اليوم هي ميلفوي، هي غنوجدها بالعجين المورق اللي انا ديجا كنت موجداه ودايره في الكونجيلاتور. نتوما تقدروا توجدوها بالعجين المورق الجاهز. كاين واحد الماركه كناخذها من السوبر مارشي غولد حتى هي مزيانه. هي باش كنت كنخدم في الاول قبل ما نبدا نزيد العجين المورق، ومن بعد غنعاود نحط لكم فيديو ديال العجين المورق كيفاش كنصايبو انا. دابا غنحتاجو ميلفوي 4 الصفراء بالبيض، غنحتاجو زوج هادشي الكريمه، غنحتاجو زوج ساشيات فاني، غنحتاجو 4 المعالق 3 المعالق عفوا ديال الكريم باتيسير، وغنحتاجو كاس لاروب ديال سنيده ديال العنبه، وغنحتاجو 4 الكيسان ديال العنبه ديال الحليب. اول حاجه غنديروها هي غنسرحوا لاباط فيوتي وغندخلوها الفران. انا نوجدها ونرجع لها. العجين المورق ها هو من بعد ما سرحته في اللاطا فوق بابي كويسون اللي سرحته لتحت، غنتكوه مزيان، غنتقوا هذا العجين مزيان. انا العجين ترخى عندي حيت الكوزينه سخونه، كيبان لي تخدم في الحال بارد. نقلبو مزيان باش ما يتنفخش. واللي عنده هذيك هذاك الرولو باش كيتقلو يكون حسن. انا درت هكا العجين المورق، غندير غير وحده حيتاش غادي نقسمو بشكل طولي، غنديرها غير بالطول، نقسمها على 3 يكونوا مستطيلات. داكشي علاش درت طبقه وحده، بغيت ندير كميه قليله. مع ان المقادير ديال الكريمه اللي عطيتكم تقدر تكفيكم وحده نيت كبيره، لكن انا كندير الكريمه فيها بزاف، وحتى الا بقات عندي في الثلاجه ماشي مشكل. المهم كنتكو هادي مزيان كلها هي باش ما تنفخش الماء، وكندخلوها الفران مسخن مسبقا على درجه حراره 170 اللي عنده اهتمام. كنتقلوها كنعاودو نزيدو هاد المطبخ كنحطوه هكا، كنتقلوها كنعاودو نزيدو هاد المطبخ كنحطوه هكا، كنسرحوه ما عنديش طاوه كبيره باش نحطها فوقها، اللي عنده طاوه كبيره يكون حسن. انا ما عنديش طاوه كبيره، اللي عنده طاوه بحال هذه يعاود يحطها فوقها. انا ما عنديش، غندير غير بحال هكا وغندخلها الفران.
في هذا الاثناء غنديروا الحليب فوق البوطه غير يسخن ماشي فرد. اول حاجه غنديروا فيه زوج ساشيات ديال الفاني كنحركهم وكنرجعوه فوق البوطه غير يسخن ماشي يطيب غير يسخن. كنخدموا البيض كنزيدوا عليه سنيده وكنطربوه حتى تيولي بيض كنبلونشيه نطربوه مزيان. من بعد ما تبلونشا كنزيدو عليه 3 المعالق ديال الكريم باتيسير، دقه واحده كنعاودو نحركو مزيان حتى تيندمج. ندمج هادشي مزيان. كنطربو حتى كنحصلوا على هاد الكثافه. هاد الكثافه هي اللي بغينا. هانتوما ما كتبقاش عندنا شي حاجه مكوره. الحليب ديالي من بعد ما سخن كنزيدو بشوي بشوي باش ما يطيبش ليا البيض. ما بغيتش البيض يطيب، نحرك مزيان. نعاود نزيد 2 معالق، نحرك مزيان. من بعد ما ندمج هادشي مزيان كنجيب هادشي وكنخوي على هاد الحليب وكنحرك مزيان. نجيب سبارتول
باش نخوي كلشي. وكنحاول نجيب كبر كبر. صافي كنرجعو فوق البوطه وكنخليه شويه حتى كيتماسك. العافيه كتكون هي كنشاهدوا شري العافيه مزيان وكنبقاو نحركو باش ما يلصقش لينا القاع وكنعرفوا ان الكريمه ديالنا كتولي كتسرح في الفقاعات وكتبدا كتكولا في يدينا. كنستمروا في التحريك كنشاهدوا شري البوطه مزيان. كنستمروا في التحريك حتى كيبدا تيدير واحد الفقاعات وكتبدا الكريمه غاديه وكتقال. ملي كيبداو كيدير الفقاعات كنعرفوا ان الكريمه ديالنا صافي جاهزه، كتولي ثقيله. كنوقفوش على التحريك باش ما تلصقش لينا. المهم فاش كيبانوا لنا الفقاعات الفوق صافي كنعرفوا ان الكريمه ديالنا جاهزه، تنطفيو البوط عليها. كنستمروا في التحريك، ما نتوقفوش على التحريك باش ما تلصقش لينا الكريمه في القعر ديال الكاسرول والعافيه كتكون مهيله. كنستمروا في التحريك حتى كتبقى كتقال الكريمه في يدينا وكيبان لنا ان الفقاع واحد الفقاعات كيوليو كيطلعوا الفوق. تما صافي كنعرفوا ان الكريمه جاهزه. كنحصلوا على الكثافه اللي بغينا صافي كنطفيو على البوطه. العجين المورق ديالي من بعد ما طاب من التحت كنحيد من عليه ديك لاطالي الفوق وبابي كويسون وكنشعل عليه من الفوق باش يعاود يتحمر ليا حتى من الفوق. خدا مني الوقت، خدا مني من التحت نص ساعه. كنعاود نشعل عليه دابا من الفوق تيعاود يتحمر مزيان من الفوق، عاد نحيدوه. لاباط فيوتي بعد ما خدات مني نص ساعه باش طيب من التحت شعلت عليها من الفوق تحمرت مزيان وكتجي مقرمشه هاد الطبقه. كنخرجوها من الفران وكنخليوها فشي بلاصه حتى تبرد مزيان عاد نخدمو بها. الكريمه ديالي من بعد ما زولتها من فوق البوطه كنديرها فشي بول بحال هكا وكنديرو فوقها بلاستيك غذائي هكا. كنغطيوها مزيان باش ما ديرش واحد الطبقه قاصحه الفوق. كندخلها مزيان. انا ما متحكماش دابا حيت شاده التليفون بايد. المهم كتغطيوها مزيان بحال هكا وكديروها تبرد مزيان بين ما وجدنا الكلاصاج. من بعد ما بردت الكريمه ديالي كنديرها في جبه الحلواني وكنقسم لاباط فيوتي على 3 قطع متساويه. كنجيبهم الكريمه كتكون سائله نوعا، ماشي مشكل لا سالت شي حاجه حيت غادي نحيدها من بعد. كنسرحها كنجيب طبقه اخرى كنديرها وكنورك ماشي بزاف في شويه نفس الشكل. ونعاود ندير الطبقه الثانيه
كانش عايزين الوقت بزاف، ما خليتش الكريمه بردات مزيان، هي خاصها تبقى تبرد مزيان وكتشد في راسها. انا ما عنديش الوقت، داكشي علاش زرت عليها. وكيف ما سبق قلت لكم الكميه ديال الكريمه اللي عطيتكم كثيره، انا بغيتها تبقى عندي في الثلاجه، كندير لي فون طاحت في الفريغو فاش كنبغيهم كنعمرهم. نعاود نزيد شويه د الكريمه. كنزيد الطبقه الاخيره، كنورك عليها مزيان. حتى كتشد في راسها عاد كنبردها وكنحيد الزوائد حتى كنخرجها من الفريغو، كنديرها في المجمد. كنتقلوها بشي حاجه، الا عندكم شي حاجه تقل من هذه تقلوها بها وديروها في المجمد على الاقل 4 سوايع. انا ما غاديش نخليها بزاف، غادي نخليها ساعه حتى ساعه ونص حيت ما عنديش الوقت، ونخرجها باش نديرو كلاصاج. دابا غندوزو للكلاصاج. غنحتاجو فيه 100 غرام ديال السكر كلاصي، وغنشوفو شحال احتاجنا د السكر. اول حاجه غنديرو غير معلقه ديال الحليب ونشوفو واش قداتنا. نعاود نزيدو معلقه اخرى كوبيه اكثر. كنخدمو مزيان حتى كنحصلو على القوام اللي بغينا. دونك هذا هو القوام اللي بغينا. غناخذ واحد الشويه وندير فيه معلقه ديال الكاكاو باش نزوق به. نديرو جوج معالق صغيره. هنا هاد المعلقه هادي صغيره بزاف. غنزيدو شويه ديال الحليب حيت الكاكاو ثقيل لينا. صافي ونخليه جانبا حتى تذوب. الملفاي ديالي من بعد ما بقات ساعه ونص في الفريغو مجمد. نتوما قلت لك تقدروا تخليوها اكثر حيت انا ما عنديش الوقت، خليتها ساعه ونص. تسرحوا بسبارتول.
من بعد نضفوا الجوانب. بالنسبه للكلاصاج تقدروا تضاعفوا الكميه الا كنتو بغيتو ديروها كبيره، الا كنتو بغيتو ديروها في هذا القياس اللي درت انا فهاد الكميه كاع تكون. تبقاو تصيبوا فيها باش تغطيو كاع البلايص اللي فارغين، وتقادو بسباتول اي بلاصه بانت لكم مقاداش. كناخدو الشكلاط كنديرو شي بوش صغير ولا كيس غير هادي بلاستيكه، الشكل كناخدو شي عود صغير كندير خطوط بهذا الشكل. كنعاودو نجرو بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نضيفوها مزيان من الجوانب ونوريكم النتيجه الاخيره. الملفاي ديالي ها هي من بعد ما ارتحت شويه، هانتوما شوفوا كيف تجي الجوانب. ما نخليها واحد شويه ترتاح ونقطعها. الملفاي ديالي ها هي من بعد ما قطعتها. بطبيعه الحال انا عندي الكوزينه سخونه بزاف، الكلاصاج بدا كيسيح، كاينه الحراره هنا. نتوما كتبين لكم طبقات مقرمشين ومورقين. من بعد ندير لكم فيديو ديال العجين المورق، كيجي صراحه غزال احسن من ديال الزنقه. هانتوما شوفوا الكلاصاج بدا تيسيح، حيت الكوزينه عندي سخونه حتى الزواق بدا كيخسر. الكوزينه عندي سخونه بزاف. الا عجبكم الفيديو كنتمنى تابوناو عندي، ديروا لي جيم، تخليو لي كومونتير وتنقروا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. الفيديو ديالي بدات كتسيح دمعت. خليتكم على خير.